باعتبارها المعدات الرئيسية للجيش الأمريكي. يعتبرها الجنود الأمريكيون الأكثر استعداداً لاستخدام الأسلحة القتالية الفردية في المعارك الخطرة. يتمتع الكاربين M4 بسمعة عالية في الدوائر العسكرية والمدنية الأمريكية منذ استبدال M16 القديم في عام 1994. أصبح أحد أكثر الأسلحة الفردية تجهيزاً في الجيش الأمريكي. في العقدين الماضيين، من الوادي إلى الصحاري، من الوديان إلى الصحاري، من الغابات المطيرة إلى المدن، يمكنك أن ترى النيران المشتعلة في برميلها في كل مكان، وتحصد أرواح الأعداء بقسوة ودقة. يمكن إرجاع تاريخ كاربين M4 إلى الأيام الأولى لحرب فيتنام في الستينيات، عندما نظر البنتاغون في الولايات المتحدة في إرسال مئات الآلاف من القوات إلى فيتنام، على أمل استبدال بندقية M14 ببندقية عسكرية صغيرة، بينما كانت بندقية أيور 15 أصغر حجماً وخفيفة الوزن، واستخدام الرصاص الأصغر مقاس 5.56 ملم وغيرها من المزايا الأخرى دخلت مجال رؤية الجيش الأمريكي. لذلك استخدم الجيش الأمريكي بندقية الهجوم M16A2 كنموذج أولي، وخففها وصغرها، وأصبح كاربين M4. لا تزال البندقية تستخدم طريقة نقل الدفع المباشر للغاز من طراز فاصلة M16 باستخدام مجلة يمكن استخدامها مع M16 لتزويد الذخيرة، ويمكن أن تستوعب 30 طلقة من رصاصات الناتو القياسية 5.56 ملم، مع إلغاء مشروع XM8 المخطط أصلاً من قبل الولايات المتحدة لتحل محل M4. وستظل M4 تخدم في الجيش الأمريكي لفترة طويلة، ويمكن أن يتحمل M4 كوربين في الجيش الأمريكي، وبطبيعة الحال فاصلة لديه مزايا لا يمكن أن تضاهيها الأسلحة النارية الأخرى. إحداها هيكل مدمج ومحمول وخفيف الوزن، كاربين 4 قصير وقوي، تقلص السبطانة من 757 ملم فقط، سحب السبطانة من 838 ملم، طول برميل يبلغ 368.3 ملم فقط. عند القتال فاصلة يمكن أن تحسن بشكل كبير من تنقل الأفراد، وتقليل الاستهلاك البدني للجنود، وتحسين سرعة مناورة الجنود وخفة الحركة عند التصويب على الهدف. ثانياً، تعدد استخدامات قوي وسهل الاستخدام. والمبدأ الهيكلي الأساسي لM4 هو نفسه فاصلة M16، ويتم اعتماد وضع نقل الدفع المباشر للغاز. يمكن أن يؤدي استخدام المجلات القياسية لحلف الناتو سهلة التفكيك إلى تبسيط تدريب القوات وصيانتها ولوجستياتها إلى حد كبير، وتجعل السبطانة التلسكوبية قادرة على التكيف مع احتياجات إطلاق النار في الظروف المختلفة. وعندما يتم تقلص السبطانة يمكن إطلاق النار عند الخصم، وعندما يتم سحبها يمكن إطلاق النار على الكتف. والثالث هو التصميم القياسي والاستخدامات على نطاق واسع. وتتبنى M4 قضبان التي يمكن تثبيتها بأجهزة تصويب مختلفة، ومجهزة بنظام تصويب معياري ومجهز بمقبض حمل متحرك. والقضبان هي الحجم المشترك الدولي لسكة فاصلة بكتني، لذلك يمكن تثبيت M4 بمشاهد تكبير منخفضة، ومصابيح يدوية تكتيكية، وقاذفات قنابل يدوية، ومشاهد ليزر بالأشعة تحت الحمراء، ورؤية ليلية وغيرها من الملحقات. وقد تم تجهيز البرميل بجهاز لتعليق قاذفة القنابل لليدوية فاصلة M203، ويمكنه إطلاق أي قنبلة يدوية قياسية تابعة لحلف الناتو، مما يجعلها تتمتع بقدرات قوية على قتل السطح والنقطة، وتعزيز القوة النارية والقدرات القتالية الشاملة. بالطبع، أداء M4 كاربين قوي جدا، ولا شك في ذلك، لكنه لا يخلو من عيوبه. على سبيل المثال، قدرة إطلاق النار السريع الأكثر شيوعاً ضعيفة. يمكن أن يصل المعدل النظري لإطلاق النار لM4 إلى من 700 إلى 950 طلقة في الثانية، ولكن إطلاق النار المستمر التلقائي بالكامل 6 مجلات سيؤدي إلى حدوث ارتفاع درجة الحرارة وتصبح غير قابلة للتشغيل، وقد يؤدي ذلك إلى سلسلة من الأعطال وحتى تلف الأجزاء. ولضمان موثوقية البندقية، يجب أن يحد من معدل إطلاق النار. والثاني هو طاقة المسافات الطويلة غير كافية. برميل M4 القصير يجعل مداها وسرعته الأولية أقل من فاصلة M16A2، والمسافة الفعالة ومعيار التدريب للجيش الأمريكي في حدود 200 متر. والرصاصة 5.56 ملم لها سرعة تخزين منخفضة لمسافات طويلة وتأثير الإيقاف صغير، فاصلة حتى لو كانت الضربة لمسافة طويلة، فغالبا ما لا تؤذي النقطة الحيوية. فالإرهابيون يواصلون القتال بقوة.
في عام فاصلة 2009 أظهرت دراسة أجرتها كلية القيادة والأركان بالجيش الأمريكي أن أكثر من مسافة القتال بين الجيش الأمريكي الأفغاني وطالبان تجاوزت 300 متر، وفقاً لتكوين سرية المشاة الخفيفة القياسية. في هذه المسافة تمتلك السرية بأكملها 6 مدافع رشاشة M240 ذات الأغراض العامة من عيار 7.62 ملم فقط، و2 قذيفة هاون 60 ملم و9 بنادق دقيقة من طراز M14 عيار 7.62 ملم يمكن مكافحتها بفعالية. يمكن استخدام من القوة النارية، بما في ذلك كربين M4 5.56 ملم ومدفع رشاش M249 تستخدم فقط كحارس. لذلك غالباً ما يتم نشر مفرزة الولايات المتحدة من قبل طالبان. في التضاريس الجبلية المعقدة يتم قمع الأسلحة السوفيتية القديمة مثل AK شرطة 47 رشاشات BK بنادق قنص SPD لا يمكنها القتال، ويمكن انتظار دعم المدفعية أو القوات الجوية. هناك أيضاً فائض من الغاز. في عام فاصلة 2002 أجرت قيادة أنظمة مشاة البحرية تجربة لإطلاق 69,000 رصاصة باستخدام فاصلة M4، أيما مجموعه 186 حالة فشل، بمعدل طلقة واحدة 370 طلقة، وشملت أنواع الفشل مشاكل في المجلات، وعدم القدرة على التغذية، وعدم القدرة على إطلاق النار، وعدم القدرة على التراجع، والتآكل الشديد وما إلى ذلك. تم تكليف مركز التحليل البحري من قبل الجيش الأمريكي في عام 2006 لإجراء مسح ل 2600 جندي عائدين من خط جبهة مكافحة الإرهاب. واجه 19 من مستخدمي M4 اختناقات في القتال، و5 منهم حتى لو لم القضاء علي الخطأ علي الفور وفقا للوائح، ولا يزال غير قادر على استخدام السلاح. في عام فاصلة 2007 أجرى الجيش الأمريكي اختبارا في أبردين بظروف كران، وهو اختبار ظروف الرمال والغبار الشديد الشهير. بعد إطلاق 60,000 طلقة من الرصاص من 10 M4 تم سحبها عشوائيا من قوات الخدمة الفعلية، وتسبب في 9836 اختناقا بمعدل اختناق واحد لكل 60 طلقة. ثم في المرحلة الثانية قام الجيش بتعديل ظروف الاختبار وإجراءات مسح البنادق، وتعزيز الصيانة، وتشحيمه بزيت البندقية بما يتجاوز بكثير المعيار. اختنقت M4 مرة واحدة كل 88 طلقة في المتوسط. وفي المرحلة الثالثة من الاختبار في عام فاصلة 2007 يتم اختناق على M4 مرة واحدة لكل 68 طلقة في المتوسط. ووجد الاختبار أيضا أن برميل M4 يعاني من البلل الشديد بعد إطلاق 6000 رصاصة. في هذا الاختبار استخدم أبردين بروف كراند رملا صناعيا مصنوعا في المختبر مع جزيئات موحدة، ولا توجد مكونات تآكل كيميائي. أظهر التحليل الذي أجراه معهد أبحاث الصحراء التابع للجيش الأمريكي أن جزيئات الرمل في العراق أصغر بكثير من الرمال الاصطناعية، بالإضافة إلى ذلك يحتوي على الملح. في المواقف الميدانية يمكن أن تتسرب الرمال الناعمة بسهولة إلى داخل البندقية، الأمر الذي لا يسبب الاختناق فحسب، بل يتسبب أيضا في التآكل ويسرع من تآكل البندقية. بناء على متوسط كل من 60 إلى 88 طلقة في اختبار ميدان الرماية في بردين، يتم حساب معدل تكرار الاختبار. في ساحة معركة التصحر الأكثر شدة ستختنق M4 تقريبا بعد كل من 2 إلى 3 مجلات. قد يكون معدل الفشل هذا مميتا في أي معركة أكثر حدة قليلا، وفي القتال الفعلي بعيدا عن ظروف الصيانة الجيدة هذه سيكون الوضع أسوأ فقط. ومع ذلك هذا لا يعني أن M4 هو سلاح سيء. نقطة عند القتال في الولايات المتحدة. بالنسبة للقوات التقليدية طالما يتم استخدامها بشكل صحيح وصيانتها بشكل جيد، فإن M4 لا تزال بندقية جيدة جدا. السبب في وجود مثل هذه المشكلة الكبيرة هو أن جوهر M4 لا يزال يعتمد المبدأ الكلاسيكي لتوصيل غاز نفخ الهواء وقفل دوران الترباس، ويدخل غاز الضغط العالي الناتج عن الوقود الدافع عبر أنبوب الغاز الرقيق والطويل غرفة هواء في الجزء الخلفي من الترباس، ويدفع الترباس مباشرة لإكمال عملية الفتح وتراجع القشرة وإطلاق النار، مما يؤدي أيضا إلى مشكلة M4 و M16 نفسها تماما، وأكبرها هما الحرارة والتلوث الداخلي وتحويلها إلى أداء، أي سرعة الإطلاق والموثوقية، وكلاهما لا يمكن تقليله إلا عن طريق الوسائل. فاصلة كلاهما حل مؤقت وليس الحل الجذري. وبما أن هناك مشكلة فمن الضروري الاستمرار في التحسين، مثل بندقية فاصلة M4A1 التي تعد أول منتج معدل من عائلة مسدس فاصلة M4، واستبدال جهاز الاستقبال المسطح بسكة البيكيتين بدلا من مقبض ثابت، مما يوفر راحة كبيرة لتثبيت أنظمة التصويب المعيارية والمخصصة.
وأن برميل M4E1 لا يزال من السهل جدا تسخينه. بعد أن أطلق المستخدم 6 مجلات بطريقة تلقائية بالكامل، سيكون واقي اليد ساخنا ولا يمكن لمسه يدويا مباشرة. لحل هذه المشكلة أجري كل التحسينات على واقي اليد، وتم تغيير الدرع الحراري للألمنيوم من الطبقة الفردية الأصلية إلى طبقة مزدوجة، وتم تكبير قطر واقي اليد في المقابل. تم تطبيق هذا التحسين لاحقا على M4 الجديد، لذا فإن الواقيات اليدوية على M4 و M4E1 المبكرة كانت هي نفسها كربينات M16 السابقة، وواقي اليد M4 و M4E1 اللاحقان أكثر سمكا. لكن لسوء الحظ التأثير ضئيل للغاية، لا يؤدي برميل M4E1 إلى ارتفاع درجة حرارة البرميل فحسب، بل لا يمكن استخدامه أيضا في القتال الجبلي البارد بسبب تمدده الحراري الفوري وانكماشه، فإنه سيؤدي إلى تعطل السلاح فاصلة، وفي الحالات الشديدة سينفجر البرميل. لذلك هناك M4E1 بلس مقارنة ب M4E1 الأصلي، بالإضافة إلى تمديد طول دليل فاصلة هاندكود. ويمكن استخدام الموقف الجديد لإطلاق النار، بحيث يمكن أن يكون إطلاق النار الكوع مستقيما وفقا لإطلاق النار بندقية. ويمكن تطبيق المزيد من الملحقات التكتيكية. قد يكون في المستقبل مجهزا بنظام التحكم في الحرائق البحثي الجيش الأمريكي في هذه المرحلة، مثل ما برميل التعويم الحر. البصر الميكانيكي القابل للفصل هو أيضا جاهز. يمكن استخدام M4E1 بلس المحسن على بعد 200 متر و300 متر، على بعد 600 متر للحفاظ على أبسط وظيفة إطلاق نار وتصويب، وبدقة أعلى 300 متر من الرصاص في حدود 6.35 سنتيمترا، و600 متر من الرصاص في حدود 12.7 سنتيمترا، وتأثير خلسة أفضل. بالإضافة إلى ذلك هناك أيضا خطة سب مود المقترحة بشكل مشترك من قبل قيادة العمليات الخاصة الأمريكية، وقوات العمليات الخاصة البحرية، والقوات الجوية، والقوات البرية، والخدمات الأخرى. وأربعة من هذه السلسلة هي نظام بندقية هجومية معياري يعتمد على فاصلة M4E1، والذي يتضمن بشكل أساسي حراس يدويين أو ريس مع 4 قضبان قياسية من طراز M1913 لأعلى ولأسفل ولليسار ولليمين، وقاذفة قنابل M203 سريعة التحرير مختصرة ومنظرها، وكاتم صوت سريع التحرير QD من فاصلة KS، وباب صور احتياطي فاصلة KS وضوء تكتيكي، وكذلك مشاهد ليلية فاصلة إلى نقطة من المعدات وتوسيع نطاق الاستخدام القتالي M4، مما يسمح لها بالسفر عبر مجموعة متنوعة من المناطق المتطرفة وإخراج القوة النارية لزملائها من حولها. تجدر الإشارة إلى أن المدى الفعال لسلسلة M4 ليس بعيدا عن مدي سلسلة M16 مع برميل طويل، والدقة أضعف قليلا. ومع ذلك في معظم حالات أسلحة المشاة الخفيفة لا داعي لإطلاق النار أهداف بطول 300 متر.